صارت معك ايه؟ ما بدي اومليت. انا بدي بالمشروم. هاي كان بدك اومليت بشو؟ بدنا 4، هاي بدها اومليت وهي بدها اومليت. اللي بعده اللي نشوفه. هذا شو هنا؟ هذا التوست صح. مشروم لا. بدك؟ لا لا. جيب معك شوي للبنات. I'm waiting for toast. Good morning. صحة. عم تجيبها لحالها. ايتن هاي، مع كل يوم بتقولي لي بدي اعمل vlog، بدي اعمل vlog. يلا احكي شو بدك تحكي. شو؟ هاي بس. يلا let's go, I'm coming. عم تقولي let's go. يلا يلا go go go, I'm coming. يلا أنا منا قدرانة تنطر. عم مصور لكم شوي اليوم ما في شمس هلا الصبح أبد. Let's go, only let's go. إيتانا، hello. نعم. There we go. Good? So you can't do it alone, right? Yeah, go to edge, go to edge. Ronaldo is old, no? It's like a block of Same name, but different franchise. I mean, different era, you know what I'm saying? No. Guys like, I'm like, it's supporting, it's like supporting you 2013 because you 2013. They're both the same game, two different. Go to the small one. Babe. I'm not even kidding. Because he won the cup. Ronaldo has never won. Hello. Good morning. Hello. ما كان عارفين حاله عم يتصور. انا بفاجئه، فاجأتك مو؟ فاجأتيني. بحاول قد ما في فاجئه مرات. نازلين شوي على ال beach نصور لكم ال beach لكن القعدة رومانسية هون، حاطين الورد. هيدا ال access تاعو لل beach. الحمد لله ما في شمس جدا، من حظنا وحظ الاولاد. بدكم تقعدوا هون ولا بتنزلوا بس تاخذوا لكم غطسه؟ هيدا عندهم ice cream بس ما بعرف اذا بيقبضوا بالكارت ولا بالكاش. عندهم ice cream طيب. تعبانة بس مستخيانة بالمي. عم تصور فيديو؟ صور فيديو. تعبانة بس مستخيانة بالمي، لك غلطت بالمي. وعيها وعيها. خلص خليها هلا بس. بتأذيها الشمس، او حطي لها مي على راسها. عم حط لها كل شوي. تربي هلا. صباح الخير. مثل ما تركتونا بعدنا بالمسبح. الولاد حابين الجو، جو صراحة حلو، فيه هوايات مع المي بتحسوا بالسقعة. فشكلنا رح نقضي نهار كله هون. تغدينا already هون. هلا لتعتم ويسكروا المسبح ويقولوا لنا فلوا، وقتها رح يقتنعوا انه نروح على البيت. وهيدا كان ال vlog تاعو لليوم. ان شاء الله يعجبكم وان شاء الله يكون خفيف وظريف واستمتعتوا معنا وغيرتوا جو وعيشناكم الاجواء اللي نحن عايشينها هون. لحتى اشوفكم فيديو جديد ما تنسوني بال like و subscribe و share، وبحبكم كثير، و bye bye.